زغاوي، جيبك خاوي، راس المال عندك 0 درهم، ما كاينش كيفاش تبيع وتشري، ما عندكش ال budget، راس المال باش غادي تشري في السلعة باش غتبيعها. كاين الحل ابا الزين، 0 درهم وغير بتليفون و connexion وانت بايع وشاري. تا من stock ما سوقكش في stock محطوط، هادشي غير في المغرب، غير في درب عمر، داكشي ناضي يا سلام. اليوم اصحاب تيمو، كاع دوك الكذابه اللي خايفين على راسهم وكيقولوا لعباد الله هاك، هذا هو ال final ديالكم. كاينين خوتنا ولاد البلاد كيتعاونوا مع ولاد البلاد، ماشي خايفين على راسهم لا يمشي ليهم ال plan ديال تيمو. بقاو معنا وتفرجوا في هذا الفيديو. بقى في دارو. ويخدم. ويطلق القاس. ويدبر ويخدم. على راسو. وضروري. الله يرحم بها الوالدين. الدريات، الدراري، حتى اللي عنده شي وظيفة مثلا، خدام شي خدمة ولا شي حاجه، كيجي بالليل كيطلق القاس وكي صافي، الله يسخر الامور. كيبرد لك التليفون باش كيبرد. باش ما باش باش ما يسخنش. باش ما يسخنش. اذا داك كنتي التلاعب. لاعب ولا شي حاجه. صافي. هذا فهمت، produit زوين. فهمت. كا زوين هذاك شو كيجي. هذا يخدم، هذا الهربه. حتى والله تا واعر والله. والله حتى الهربه. انا بعدا عجبني، ديت واحد للدار. والله تا زوين، عرفتي شنو؟ دير هنا، دير هنا، انا فاش كيشدك داك. واه. Voice 2. بدلتي الصاد. هذا بدلته، هذا رقيق هذا، شتي؟ هذا والله مزيان. تا واعر. هادي زوين، هاد الفيديو هذا غادي يجي واعر اخويا. هذا مزيان هذا. كيطلق الصوت وكيتشارجا. كيتشارجا. زوين اصاحبي هذا، والله تا زوين. دابا شوف، انا ركز لي على هنا. ها هو بيان، كتحطو عاوتاني. 70 درهم. الله يبارك، تبارك. وكاين عندنا. وطالق الصوت. وطلق الصوت وفيه حتى ال réveil. ياه. فيه حتى الساعه. بالنسبة ها هو تاج محل تاج اكسبريس، عقلوا عليه راه. نعاودوا السلام عليكم، السلام خوش، كلشي بخير، هاني، صحيحه، لاباس. الموضوع ديال اليوم هو موضوع زوين وزوين بزاف بزاف وبزاف وحلو بزاف. كاع الناس اللي باغا تبدا البيع والشراء، باغا تبدا التجاره، باغا تبدا زعما باغا تحرك مصاريف ولا باغا تكبر ولا باغا دير départ ما عندهاش، يعني من ال zéro. يعني كنقول لكم ال départ راه من ال zéro، يعني 0 درهم. راه كنجيب لك انا الحلول ديال 0 درهم، ماشي ديك اللعبة ديال عندك 400 درهم، عندك 300، شري من تيمو، انا ندير معاك، نفعل معاك. والله ما كاين اللي كيتعاون معاك، بالله لي شنو عطي، اقسم بالله ما كاين اللي كيقول لك زعما شري من تيمو وانا نتعاون معاك. شتي ملي لحت لهادوك الفيديوهات الاولين، كلشي بدا كيدير ها اللي كنعرفو انا كاين وتيق في راسو والثقة عنده بالله كبيرة وما كي ما عندوش ديك اللعبة ديال انه في نيتو الغدر، راه كيبقى غادي ها. ماشي نهار الاول code promo، نهار الثاني حيدناه درناه في التعاليق، نهار الثالث تبدا تقول لعباد الله les applications جداد وداك الشيء. اقول لعباد الله الحقيقه، شوية لحت فيديو على المنتجات المغربيه، بنادم مشى بدا كيشري، شرا منتجات مغربيه، دار لعباد الله ديك اللعبة ديالها. لا السي، هذاك الشيء ماشي هو داك ال plan، ماشي هو داك ال plan. ال plan هو اللي غادي تشوف اليوم ان شاء الله، وغادي يشوفوا كاع دوك نسميوهم غرارين عايشه ولا شنو، شي سميه ولا شنو، حيت صافي اليوم غيتفرشوا. اليوم plan القنبله، ال plan القنبلة اليوم الخوت. غنجيب لكم كيف قلت لكم انك تقدر تبدا ال projet ديالك واخا جيبك ما فيه حتى ريال، ما عندكش فلوس والو، نفرتيتي، يعني تكون عندك غير تليفون و connexion. كاين واحد السيد كنت كنتفرج في، كنت كندوز الفيديوهات بحال هكا، كاين واحد السيد كيبيع ويشري تبارك الله السلعة اللي ما كايناش في تيمو، شي السلعة اللي ما كايناش في تيمو غتلقاها عنده، السلعة اللي الهربه الهربه غتلقاها عنده. شي كيقول لك ما كاينش، عرفتي باش كيقتلوني ولاد البلاد، كيقولوا على ولاد البلاد ما كيبيعوش ال qualité. دابا هذا اش توقع منه ملي كيقول لك واحد ولد البلاد، وملي كتجي تتفرج فيه وبدا كتشوف فيه كيبدا لك وماشي حشومه، يعني الصباغه ديال السدريه اصلا من ال départ. بنادم كي من حاجة لحاجه، يعني راه كيبيع الماتش على قبل الجدران. ما علينا، هاد البساله ما عندنا ما نديرو بها. يعني ملي كيبان لك واحد ولد البلاد كيعاير في ال produit اللي كيعاير ولد البلاد، راه كل قال لك كل ما عرفت كيقولوا كيالو ولا ما عرفت كل سميتو كيالو، ما علينا. donc هو كيعاير في السلعة ديال البلاد، يعني راه عنده المصلحة انه دابا imagine شوية دار السبه، قال لك اسيدي بنادم فيه العكز ما كيبغيش يمشي يقلب في درب عمر. واسيدي راه كاينين الناس اللي يوريوك شي زناقي واخا تمشي شي تاق انت، واخا تمشي لدرب عمر والله لا عرفتيهم. وكاينين الناس مساكن هازين تليفوناتهم وكاميراتهم وكيدوروا يقلبوا، يوريوك الزناقي اللي ما عمرك شتيهم وها من داركم. عامل داركم وكيخليو لكم النماري التليفون. انا نخلي لكم النمرة ديال هاد السيد اللي غنوريكم دابا نيت، غنخلي لكم كلشي. كيخليو لكم النماري، كيوريكم النعت. عرفتي داك النعت كي ديال النعت الممل، عرفتي imagine داك النعت الممل. المهم اليوم صحاب تيمور هذا هو ال finale ديالكم. هذوك صحاب تبيع العجال وال code promo وقوت التملاس لعباد الله وتكذبوا عليهم بهيئة انكم باغيين تعاونوا معاهم وهادي ماشي هادي. غنتعاون معاهم نجيب لهم بحال هاد ال plan هذا. اسيدي انت باغي تبدا التجاره، عندك 0 درهم في جيبك، تخيل معايا 0 درهم في جيبك، ما عندك حتى ريال. كاين السيد عنده stock، اللي عليك نتايا انك تمشي لعندو وغادي يوريك الطريقة كيفاش تبيع وتشري. وانا غنوريكم. شوفوا هاد اللقطة هادي حتى هي بعدا، شوفوها. تاج اكسبريس عقلوا عليه، راه كاين في ال troisième، راه تبارك الله اللهم بارك، راه كاين ما يدار. غاجي تشوفوا لي دابا الهيت ديال بصح. هذا غادي نسميه غابة امازون، حيت تبارك الله شوفوا لي السلعة اللهم بارك، اي حاجة تحتاجها غتلقاها. سي محمد تا فينك اصاحبي؟ اي خويا كي داير؟ مرحبا. يعني كي داير؟ أمور صحيحة. بخير. مفاجآت. نهار كبير هذا. والله تا نهار كبير. والله الا فرحان. شديتيني قيطيت انت. اش كدير؟ اش كدير؟ شنو درتي مع الدراري؟ دابا شوف، والله كنومبالي شي سلعه هنايا ديال شي دراري. ديال الدراري باش يفهموا الناس دابا. شنو درتي مع الدراري؟ دابا شوف الدراري، دابا درت معاهم واحد القضية كما قلت شحال هادي، الا غادي يعرفوا غادي يرجعوا للفيديو الفيديو اللي القديم. درنا قديم. اي، على حسب داك ال service ديال l'emballage ولا livraison و stock، يعني ما كيحتاج بان مازال stock انا اللي كنوفر ليه stock، فهمتيني؟ صافي يبقى في دارو. بقى في دارو. ويخدم ويطلق الأس ويدبر ويخدم. على راسو. وضروري. الله يرحم بها الوالدين، حيت كنت كنقول باقي ما درتيهاش ولكن لا، دابا بديتها، يلاه بديتها. دابا عا باش غادي يلاه يزيد بديت دابا. الفيديو. بديتها يلاه غادي دابا عا باش تزيان الفيديو وغادي وغادي يعطي واحد الحلاوه. اه ضروري. حيت انا احسن حاجة عندي بنادم ينوض يدبر على راسو راسو. ويبقى غير في دارو. يبقى في دارو، ما بقاش ما يديرونجاش مازال مع الله يرحم السوق. عنده يهضر مع تيليجرام. ال client. عنده تيليجرام، غادي يختار المنتوج اللي بغا، غادي يتيستيه، يدير شي créatif زوين، شي فيديو واعر، جات فيه les commandes، جات فيه pièce جوج، انا سيدي نتكلف ليه سير الله يرحم ب l'emballage بها. وغنتكلف ليه ب l'étiquette. بلاتي با محمد الله يحفظك. نعم. دريات ودراري. كلشي. لا، باش يعرفوا راه حيت ماشي غير الدراري هما اللي يديروا. لا، هو راه c'est normal، راه الدريات والدراري، وحتى اللي عنده شي وظيفة مثلا خدام شي خدمة ولا شي حاجه، كيجي بالليل كيطلق الاس وكي صافي الله يسخر الامور، الله يرحم بها الوالدين على هذا الشيء. الله يودي، مرحبا، الله يودي، بالعكس. هادو هما ولاد البلاد. وراه c'est normal، راه خاصنا نتعاونوا، راه الا ما تعاوناش هي والو. خويا. عاوني نعاونك، oui خويا. وجدتي لي شي حاجة زوين، وترى كاين الهربه ضروري. تبارك الله بان الديكور تبدل بعدا ياك؟ وليت داخل بحال شي غابه على محمد. لا، دابا حيت كان في الاول كان هنا بيرو وديك الجهة كانت فيها السلعه. الا كانوا رجع الدراري الفيديو قبل راه غادي يشوفوا. شوف، غتعطيني موديلات اللي عندك، دخل شي جديد ياك، وتعطيني موديلات اللي خدامين ابا محمد. اللي خدامين، مزيان، ماشي مشكل. الدراري. كيف شفتوا هاد اللقطة هادي، السيد عنده السلعه، المحل تبارك الله عامر، كاين ما يدار. عرفتي علاش دابا هاد السيد دار هاد ال plan هذا؟ عنده client صحيح كيبيع ويشري، ما بقاش بغى يعذب راسو. بالعربية هو ما بقاش باغي يعذب راسو، ولا باغي بحال قلتي في عوض ما يدير الخدامة في المحل كيدير الخدامة partout. وهاد الفكرة راه واعرة الدراري، هاد الفكرة اللي دارت السيد، وكنتمنى جميع المحلات يديروه هاد ال plan هذا. في عوض ما يكون عنده واحد هنا وواحد هنا، داكشي ديال صداع الراس وداكشي، غيبدا يجي عنده غير ال livreur هو اللي livrer ليه السلعة والفلوس هذا وال paye ديالك كيوصلك. تخيل معايا، هذا ماشي plan؟ في عوض ما نمشي انايا نشري من تيمو، انا نقول لكم واحد ال plan على تيمو وتسناوها غادا توقع كيف وقعوا بزاف ديال les sites شحال هادي. واحد، جوج، ثلاثة. تخيلوا معايا تيمو تسد ال rideau، ها اللي شاري، ها اللي مدوموندي، ها اللي مروينه كحلة. ثاني حاجه، راه بدات كدور الهضرة على تيمو بانهم كياخذوا les informations ديال عباد الله، les codes، les comptes، اللعيبات، يعني les informations. دابا اللي عطا الله عطاه، دابا اللي عطا الله عطاه. ما علينا، هاد السيد كيف قلت لكم هاد ال plan عنده واعر. شوفوا معايا السلعة بعد، غنوريكم لقطات من الفيديو، بعض السلعات اللي عنده غتشوف. كيفاش يوصل هذه الفكرة هذه. مثلا هذا ال produit هذا هو هذا فيه ستة ديال les lampes، كادو كيديروا في الجرده. هذا خدام اليوم واحد خينا تبارك الله راه كيخرج فيهم. ياك. فهمتيني، ها دايرين بحال هاد اللعيبات هاد. هادي هادي راه تقريبا راه سالا في stock ديالهم كاع كاملين راه. بالنسبة كنقلبوا بحال على هاد الشيء هذا اللي كنبغيكم تخدموا عليه. ضروري. اللهم بارك. تنوريك l'exemple. سمحوا لنا واخا غادي يجي هذا الفيديو هذا طويل شويه. ماشي مشكل، طويل. ولكن راه المنفعه، الله يرحم الوالدين. الناس راه غادي يتفرجوا في الفيديو، غادي يعرفوا علاش كنهضر. هذا. باش نقرب لكم الصورة باش ماشي تعرفوا. مشكل، هذا راه batterie. هذا batterie. هذا batterie. كيتشارج. كيتشارج، ولكن كيتشارج بالطاقة الشمسيه. فهمت. يعني راه ما غاديش تحتاج انك لا تحتاج لا خيط لا ضوء. لا خيط لا ضوء لا والو. هادو بالنسبة للناس اللي عندهم الجرده مثلا، ولا شي قهوة عنده شي جريدة ولا شي حاجه، كيغرس هاد اللعيبات هادي. ملي كيشعل راه كيشعل راه بالضوء. شاعل دابا. شتي بدي كيكون هذوك الفيوزات الصغار شوية. كيكون شاعل. وهادو فيهم pack فيه سته. شتي حاجة الا ما تعاوناش فيها، خبزه كبيرة كناكلوا فيها. الله يرحم بها الوالدين. هذا هو ال message. هذا هو هادو هما برودويات جداد هذا. هادشي بادية جديد اخويا. هذا الجديد، هذا بس زوين هذا حيت فيه جوج ماركات. كاين واحد، اسمح لي، كاين واحد فيه ال USB. هذا ال USB كيخدم في الطوموبيل ولا في البيرو. ولا في PC. ولا في PC. كاين واحد فيه l'allume-cigare. L'allume-cigare غادي يخدم لك. يخدم لك في الطوموبيل هذا. هذا ديالك هذا. هذا ديال هذا ديالك هذاك. كيديروا التيك توك، الفلوغات، اللعيبات. هذا ديالك هذا كاين. تليفون والله الا. هذاك فيه ميكرو. وهذا تا هو فيه جوج كاليتيات باش تعرف. هذا كاين، هذا كيتشارجا. هذا كيتشارجا. الاخر اللي عندي كاين واحد اخر فيه بلاصة الحجره. حجره، لا من الاحسن كيتشارجا. هذا دابا لا دخل جديد دابا، هذا فيه الضو زوين شتي. لا الا بخير، اللهم بارك. صافي. وبالميكرو ديالو راه خدام. قول لنا الثمن ديالو. المايك ديالو زوين. زوين، جربوا الناس، زوين هذا. وفيه ال télécommande ديالو، بغيتي تاخذ تصويره ولا شي حاجة بالبلوتوث. لا الا بخير هذا. السيبورا ديالو. السيبورا ديالو راه باين. هذا مزيان. شحال الثمن ديالو؟ هذا ب 80. 80 درهم. 80 درهم. 80 درهم. 80 درهم. اللي بغى فيه شي كمية نتصاوب معاه. نقص ليه. نقص ليه. فهمني فيها كاينه هاد. هذا شنو هي؟ شنو هي؟ ما عرفتيش شنو هي؟ غنوريك دابا شنو هي. هذه كتبرد لك التليفون بالنسبة للدراري اللي كيلعبوا. اللي كيلعبوا فري فاير. شتيها؟ ها. دابا هذا كتحطو في عندك شي تليفون؟ هو تليفون يا. بحال تيبرد التليفون. صافي. فيه فرفاره. فيه لي الصوت شوية. زيد في الصوت. بالنسبة للمغاربة راه جبتكم لاكبر جمال دابا كاين ديال بلا بلوتوث اللي غادي يصدمكم، وتبارك الله عنده شي حوايج وعنده شي اشكال. بلا ما دير بلوتوث وكيتشارجا من الفوق. اكبر وفيه الساعة. هادي صدمتيني هادي والله تا ختامها مسك. بلاتي. ها انتم شوف، سمعوا الصوت، سمعوا الصوت. هو ال baffle ديالو فين كاين؟ ال baffle ديالو و rechargeable. راه كتحيد هذا وكيتشارج. راه هو power bank. ها انتم سمعوا. السيد كيتسنى فيا تبارك الله. هذا واعر هذا مرحبا خويا، كيداير خويا؟ الله تبارك الله زوين. كيطلق الصوت وكيتشارجا. كيتشارجا. زوين اصاحبي. زوين. دابا شوف، انا ركز لي على هنا. ها هو bien كتحطو عاوتاني. 70 درهم. اللهم بارك تبارك. وكاين عندنا وطلق الصوت. وطلق الصوت وفيه حتى ال réveil، فيه حتى الساعه. حتى هي كتنوض. 149 درهم. شوف الله. ختامها مسكيات. صافي. اللهم بارك. كيما يدار خويا، اخر كلمه. شوف ماشي نلوح المغاربة كاملين هذا الفيديو هذا باش كلشي يستافد. دري زوين باقي jeune، كيف خلى هذاك خاينه في ذاك الفيديو ديال تيمو باقي jeune شي شويه. الله يسمع ليه، انا ما كنضحكوش، ولكن كيبان لك بنادم داك اللي يعني بنادم اللي كيبان لك كيبيع عباد الله العجل، يعني اللي غرارين عايشه، سمحوا لي نسي، يعني دوك غرارين عايشه، يعني كيبان لك يعني راه اي حاجة يستاهلها، اي حاجة تجي فيه سبحان الله العظيم. واحد الوقيته بغى يقرا لعباد الله payer وقال لهم بايس. هذا تعول عليه يوريك شي plan. المهم هذا السيد هذا الخوت، الفيديو باش ما نطولش عليكم، هذا السيد هذا راه كيدير عنده السلعة واعره. انا براسي دخلت قلبت على شي سلعه عنده تما، قلبت عليها في، بغيت نشوف زعما واش كيشري من Temu، قلبت عليها في Temu ما لقيتهاش، قلبت عليها في AliExpress ما لقيتهاش. يعني السيد كيشري ال qualité، يعني كاينه السلعه، كاينه السلعه، كاينه السلعه. وثاني حاجة هو ان داك ال risque ديال ان بنادم كيدخل في داك ال risque انه خصو يجمع راس المال ويمشي يشري السلعه، شو واش تمشى ليه وداك الشيء هذا، حيد لك هذا المشكل هذا كامل. يعني غادي تمشي، غادي يقول لك هو ال plan كيفاش غادي دير، يعني stock على حسابه، l'emballage على حسابه، livraison على حسابه. اللي عليك انت تصور المنتوج، دير ليه شي vidéo publicitaire يكون زوين، اللي بغى يطلق في ال marketplace، الانستغرام، تيك توك، اللي بغى يطلق l'Ads، الله يسهل عليه. وتا هاد الدري اللي معاه اللي كيصور حنا داوين عليه، شو بنادم اللي كيبغي عباد الله الخير، يعني بدون مقابل. خلينا من داك المقابل ديال نوريك الفضل وندي لك راس المال، نبيعك العجل وانا ضارب الكرة تحت مني، ونبدا نقول لعباد الله انا نقاتل معاكم الى الجهاد الى هادي، وتبدا تقول علاش بنادم تاعش من داك الشيء. راه في 2025 حنا، راه بنادم ما بقاش، ما كاين اللي مسكين الغالب الله، ولكن بنادم راه ولا كيعيق، راه بنادم ولا كيعيق. donc بنادم كل خطره كيبدل الاستراتيجية ديالو. عرفوا بنادم بانه راه مخلوع. Temu bye bye، Temu من هنا لواحد 6 شهور حتى العام، نعطيه عام انا كاع، يتهلا بنادم، فهمتي؟ يعني هذا ال plan هذا كيف قلت لكم، هذا الدري هذا النمرة ديالو ها هي، وغنخلي لك وين النمرة ديالو، وغنخلي لكم lien ديال الفيديو ديال السيد هذا. راه كيدور جميع المحلات ديال المغرب، كيدور درب عمر، كراج علال، افغانستان، تركيا، بيتن هاوس، كيفن هاوس، سينتوس، سلام. كيقول لك لا code promo الاول، وماشي هذا اللي كيدور الاسواق، راه ها قشله ديال عباد الله كدور كتوري عباد الله الاسواق والجمله. وغير هذا علاش انا بينتو لكم، حيت هذاك ال plan، حيت ديك الحجة اللي كيقولوا ان بنادم ما غيمشيش لدرب عمر، ما يمشيش للكراج علال يقلب، حنا ما كيمشي يشري من Temu وتسنى 14 يوم، والتخربيق كامل كولوه ولا شوفوا شنو ديروا لهم. ها هو السيد، خليت لكم النمرة ديالو، ال lien ديالو، اتصلوا به ولا يصيفط لكم ال localisation، راه المحل ديالو غيكون معروف. غتمشيو غيقول لكم ال méthode ديال الخدمة وتوكلوا على الله. واخا يكون عندك، قلت لكم، 0 درهم، 0 درهم، غادي تبدا خدام في التجارة ديالك وغادي يسهل عليك الله ان شاء الله. والمخير اللي دار بحال هاد خينا هذا. علاش بحال هادو هما اللي كنقول لكم بينوهم وديروا لهم الاشهار، ماشي تبينوا داكشي اللي بغيتو، داك الخوال الخاوي باش تضربوا الضربة ديالكم مع عباد الله. هو ما كاين لا carte bancaire، لا dotation، لا félicitation، لا multiplication. غادي تمشي، كاينه غير localisation، ما كاين غير هو غيدير لك ال fabrication وغيدير لك ال transfert حتى غادي تجيك اللعاقه وانت مريح في الدار. يا سلام، عرفتي احسن plan غادي ديرو في حياتك. اما دوك صحاب Temu، شوف انا نعطيكم حاجة اخرى، فين ما يبان لكم شي واحد داير Temu عرفوه نصاب. انا نقول لكم من هنا face، شي في هاد البلانات، انا كندوي على هاد البلانات، اللي كيبان لكم كيدير هاد code promo، ديك العرض الترحيبي وداك الشيء ديال تبيع العجل، عرفوه راه نصاب. حيت الا انا نقول لكم شحال من حاجه، شحال من واحد دابا كيشري منتج، كيشري واحد المنتج مثلا، النهار الاول كيقول لكم ها بشحال خديتو، نهار كيبغي يبيعو كيقول لك ها بشحال داير. يعني حتى هذاك Temu علماتهم داك ال plan ديال نهار تبغي تشري طيح الثمن، بحال داكشي ديال السواق، دوك صحاب هرس ديك، نهار كيبغي يشري كيطيح السوق باش بنادم كلهم يدخلوا لداك code promo ودوك les liens اللي حاط description، ونهار كيبغي يبيع كيبين لك داك الثمن الحقيقي ديال بصح اللي خباه لك النهار الاول. واش فهمتوا؟ كيف قلت لكم، هاد السيد هذا تبارك الله راه خدام وباغي يخدم وباغي يخدم مع عباد الله. هذا كنقول لكم ولد البلاد، راه من النهار الاول وانا كنأكد، والله حتى كاينين ولاد البلاد الا كيخدموا. خلينا من داكشي ديال جالسة في الدار وكتبقى تبيع وتشري في عباد الله، كاينين ولاد البلاد كيخدموا. السيد واقف على شغلو، كيمشي يجيب السلعة ديالو لراسو. وانا اللي كندوي معاكم بحال ما هكا بحكم ماشي كنجيو كندوي هكا، انا كنشوف السلعة كتدخل وكتخرج. داكشي علاش انا كنتحرك على ولاد البلاد. والله حتى كيتقاتلوا، والله شي ولاد البلاد في هادشي ديال البيع والشراء، والله حتى كيتقاتلوا. شوفوا اخونا اللحية، راه كلشي يكون كيعرفوا اللحية داك البوهالي والاكادير. طالع الشينوا اخونا، فهمتي، مخرج سنطيحه، thank you هاكين باغ كي. علاش ما نتعاونش معاك؟ ها علاش ما هذاك راه مسكين، راه عارفين القصة ديالو، تا هو بدا من الصفر. علاش ما نديرش بحالو؟ تا الا كان هو دايرة كروسه وفراشه وتبارك الله سهل عليه الله، ها هو دابا بداو كيبانوا البلانات. واخا ما يكون عندك حتى ريال، لا فراشه لا والو، ها شوية العقل، شوية ديال ال pratique، بنادم يدخل يشوف كيفاش والله حتى بنادم كيبيع ويشري بفيديوهات ولا بشي بساط بساط، يعني كيصور داكشي بسيط. راه كاينين عباد الله كيشرحوا لكم هادشي، والله حتى ولاد الناس كيشرحوا لبنادم كيفاش كيبيع بلا ما investir بزاف. يعني راه كيقول لك دابا الرباح فين كاين؟ راه الرباح كاين في المشرى. ها هو هذا ما كاين لا مشرى لا والو، يعني كلشي ربح. هادي سطروا عليها، راه كلشي ربح. والمهم نتمنى الفكرة تكون وصلات وان ال plan يكون وصلكم للدماغ، وخلينا من داكشي ديال code promo داكشي. الله، شوفها تريح مع راسك واحد 2 دقائق، غتلقى داكشي غتخربيق. دخل قلب، راه كاينين واحد القنوات راه كيدوروا درب عمر، كراج علال، كيدوروا في جميع السواق. راه ما شاف هذا الشيء، راه كيدوروا في الملاح، المدينه، البرنوصي، سيدي مومن، كيوريكم شي حوانت والله لا طحتي عليهم. والله حتى كيوريكم شي حوانت والله لا طحتي عليهم. واخا تكون مشيتي لكراج علال، كاينين شي بلايص راه احسن من كراج علال وحسن من درب عمر. هادو هما اللي كيوريكم فين تمشيو وفين تشريو وفين اما كي تيمو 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 تيمو. افهم، تخيل دابا المغرب كله كاع صناع المحتوى ولا كيقول لك تيمو، يعني راه كاين شي plan هنا. فين شوف، دير راسك انت مدمدوم، ولكن مثلا كتلقى مثلا هذا مفرش هاد السبرديله، وهذا مفرش هاد السبرديله، وهذا مفرش هاد السبرديله، وهذا مفرش هاد السبرديله. واخا تبغي تشريها، اش غتقول في دماغ؟ كاينه شي حاجه. الله يرحم لكم الوالدين، حاولوا تفكروا مزيان. والمرة الاولى راه وجهنا رسالة لعباد الله باش صحاب تيمو يجمعوا راسهم، فهمتي؟ راه الموت والحياة غدا. الساعة بنادم عا باش زايد فيه، فهمتي؟ عا باش زايد فيه، راه فهمتي، زايد فيه بزاف، بنادم زايد فيه، وفهمتي كيبقى يدق على عباد الله. راه الا دق على عباد الله راه غيجبد شي حاجة اكثر من هكا. ما علينا، المهم الله يسهل على الجميع. وكنتمنى الشباب اللي عجبهم هذا الفيديو هذا وبان لهم في الخينا هذا، راه خليت لكم جميع المعلومات اللي غادي فهمتي، النمرة ديالو، ال lien ديال الفيديو ديال داك السيد حتى هو، دخلوه جمعوا عليه حتى هو، تابوناو عنده. الله يسهل عليه، هذاك يستاهل. الله يسهل على الجميع والله يرزق كل واحد محتاج. وصحاب غرارين عايشه، الله يعفو عليكم. هادشي اللي غنقدر نقول لكم، وتهلاو والمسامحه. تشاو.